لا خديجة، راني جبت واش وصيتيني من الجزائر. يعطيك الصحة. هاك. قماش الشباب. هذا ما يكون غير الصوم تاع خالد. جيبي التليفون، جيبي التليفون، جيبي التليفون، راني نقول لك اصحي على عرضك. لو كان يسمع باباك يذبحك ويذبحني معاك. على انا قلت له عيط ليه. واش هو يستنى فيكم المغبونه ويمشي بشكاره تاع الصرف. هذوك إذا خرجوا الصباح بالغنم ما رجعوش لهذا الوقت. نقول كاش ما صرا لهم. راح امين برك باش يحوس عليهم. امين خويا، امين يا ربي، هذاك واش عندي؟ عطوني كلاش انا نروح نجيبوه. واش تعرفي انت بالسلاح؟ انت اللي حتزوجي. علاه عطاونا باش نكحلو باه؟ انا نروح نجيب وليدي، انا نجيب وليدي، انا نجيبه، انا. وين يرعاو؟ انا نعرف وين يرعاو. ربي يحفظك. شحال من مرة، شحال من مرة، لا لا قولي لي الصح، شحال من مرة خير، شحال من مرة قلتيها؟ بس نتفاهموا. الهضرة اللي هضرناها في الدار تهضريها انا. اسمع، إيه. ما زيادة. إيه. انا نقول لك. اسمع، ما راكش في السلوغان، ها؟ ماكش في دارك، ها؟ الاحترام، ها؟ شفتي كيفاش ريح لي في صوته قدامي؟ واش بك يا صاحبي؟ انا قادر لك ما حبيتش قادرنا، ها؟ مراد خليك منه، راك تعرف طبيعته، كل مرة كيف كيف، رانا مولفينو. خالتي الذهبية ولا غير في وجهك، تعرفين انك قادرك. الله يسلمك. قدرك انت حبيت تعلمني وشنو هو القدر، راه في هذه الساعة راك في دار يماك، ما راكش في دارك. ايوا مانيش في داري، يما سمعتي واش هو يقول، سمعتي واش هو يقول، مانيش في داري. مراد بركة تقعد خلاص. خالتي ذهبية، هاي بنتك راهي عندك، راح تهضر لك واش راح تهضر لك ما على باليش. كي تشبعكم قولوا لي انا نجي نديها. نقدر، راكي تسمعي، نقدر. واش نبوسوا راسو ثاني؟ ها؟ هاي يماك، ها اخوك، هاي فاميلتك، هاي داركم، ريحي واش تحبي. شتي نوال. ما كاينش حاجة ازقي لي نجي نديك. صح، اروحي وهيبة، ارواحي ارواحي، الباقي رجلك لازم نبوسوا له راسهم، نبوسوا له. قلت لك خلاص مراد. ايه خلاص خلاص. بوسي العجوز، بوسي العجوز دوكا. اقعدي بنتي. اسمعي يرحم والديك، بالك تبكي، ها؟ خليها تبكي، ابكي وهبه، فرغي قلبك. واش بك ثاني معاه؟ تعرفي هو غير نهضر له على الدراهم ينكلب، طلبت منه 500,000 باش نعاونك بيهم، وفهمتو كل واحد منا يعط شوية باش تقدري تروحي للعمرة. كذبني وقال لي هذوك الدراهم راك راح تعطيهم لخوك هذاك الفنيان. هكذا هضر عليا، راكي تسمعي. يا اخي شحال من خطره قلت لك ما نسحقش دراهمو، ربي يفرج. لا لا، هذا من واجبي باش نعاونك. على بالي تكروني في هذا الدار، على خاطر ما خدمتش راني chômeur، ها؟ مراد حبس، رانا عارفين اللي عمرك ما طلبت حاجة من عند راجل اختك. مهدي، السلامة وليدي، السلامة. واش راك؟ راه يبان لي شوية عيان. راه منور الله يبارك. واش بك؟ مهدي وليدي، جبت لك الدجاج محمر كيما تحبو، وهنا بعثت لك التمر. علاه تشقوا روحكم؟ الله يعطيكم الصحة. معليش حنوني، يلزم تاكل. عدت وشفت وميزت والعيطة ما لقيت لها وذنين، الحال يدور والمراية تقول، راح علي وجابوا علام، مات بوعلام وجا الرشيد، راح الرشيد وجاو فلان وفلان وفلان. الفرحة رجعت دمعة والدمعة رجعت بارود، وقعدت هنا والصدف اللي خبيت وهادو سنين شفتو كي تزربع، كاين اللي همل وكاين اللي تلف ما بالو طريق. اشحال تمنى واستنى والصدف اللي قام الحسبة ولا قبور وما نعرف واش نقول. في ظلام الليل، الليل اللي كان سترة ورجعوه كشفة. انتوما يا اللي تطلوا من شقاق الطواقي ما راكم في امان. الحديد يدوب والقفل ما يفيد. خواف. خالد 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 نوض، انا عندنا. خالد خالد نوض، خالد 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 انا خالد انا عندنا، نوض. خالد خالد خالد. شوفي هال gourmette تاع الورقة، شوفي مناقش. بصح راني شريت بزاف عليك هاد الشهر. رتيبة نعرفك، ادي اللي حبيتي وخلصي بشوية. لو كان يسمع بابا. بوه طفلة وحدة ويعز عليها الحاجة. شوفي يا رتيبة يا بنتي، شوفي كي نخمم عليك انايا. شوفي هاد الخيط الجوهر غير شفتو قلت هذا يوالم الرتيبة وحتى مولاتو تصبر عليك. شباب بصح هذا يكون غالي. غالي؟ روحي مع بابك عند السياغ وشوفي شحال يسوى. سلام عيطول. ما تقلقش دوك نجي. مدام والحل كيفاش؟ يا انا يا وليدك في هذه المدرسة. مدام آخر كلمة. آخر كلمة. سمحي لي مدام، ما تعرفيش كاش واحد يسخص ال démo numérique في 500 chaîne؟ انا راه في الحانوت وما عندي ما ندير به. ودرك يا لالا ما ترقديش. راني في 400 كي يلحق 500 راني نجي. ارقد ما تنساش غدوه تروح تجيب الحليب، وحليب مليحة وما تقطعش. لا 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 ما كنتش نتكيف. انتم في ملح السنان تديروا الجوج. واخا عندكم الصح دراري. ايا نروحوا للغابه نديروا فيها بيكنيك. انا رايحين. واه ثاني جاية. واش قلت بكري اليوم روحي تريحي لو الدراري ونتعشاو كيف كيف. مثلا كاين les lave-vaisselle. وحده واش كيديري مسكينه. إيه عطيت لهم ال bouillon وعطيت لهم السردين. لا لا، ما عطيت لهمش لا كاطو لا والو. allez، بقاو على خير. les chips. هيا دراري، les chips جاو، les chips. هايل هايل وجاب. واش راكي ديري خالتي؟ راني نقرا. واش راكي تقراي؟ صحيح البخاري. مليح. عباك انا واش توحشت؟ واش توحشتي؟ توحشت بكري كي كنا نقعدوا انا وانتي وجازية اسماعيل، يما ربي يرحمها، كنا نجيبو الصباح بلا ما نفيقو. يا حسرة على زمان يا بنتي، الدار كانت معمرة ودرك فرغت، قعدت غير انا وانتي. حتى انتي نهار كان في هذيك البيت مع الكمبيوتر تاعك ولا الانترنت ولا ما على باليش، خليتيني وحدي انا قاعدة. خالتي، واش رايك دوكا نروح الكوزينة ندير deux tisanes الله الله ونقعدوا انا وياك كيما يامات بكري؟ يا يعطيك الصحة يا بنتي. وانايا كي تجيبي ال tisane نحكي لك الحاجة اللي كنتي تحبيها. 5 دقائق.